السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير يا اغلى مشتركات على قلبي، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة. قبل ما نبداو الفيديو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. والفيديو تاع اليوم حبيت نشارككم معكم وصفه تاع خبزه القطايف في ال four. هذا الفيديو عندي بزاف من اللي درتو في المولد النبوي الشريف وما بارطاجيتوش معكم. اليوم حبيت نشارك معكم تستفادوا منه لشهر رمضان، لسهرات رمضانيه ان شاء الله. اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا ان شاء الله يا ربي. كما قلت لكم راح ندير خبزه القطايف، بصح مش حنديرها في المقله، حنديرها في ال four. لهنا كانت ذوبت شوية سمن وزبده، عندي كيله كاوكاو، انا كاوكاو حمصته ورحيته خشين، عندي 500 غرام قطايف، عندي سكر مزهر، وعندي العطر الجوز وقيله البندق، لا البخاله درت له عطر الجوز وعطر البخاله. لأن هذاك القطايف تاعي حكمته وسيتو كامل، فتتو مليح فتوه، ولا تقدروا ديروه حتى في الروبو وتطحنوه في الروبو كيما تحبوا. درت له شوية زبدة وسمن وشمختو مليح، ومن بعد جبت السنيوه تاعي دهنتها مليح بالزبده والسمن. السنيوه ثاني دهنوها مليح بالزبده والسمن، وحطوا هذاك القطايف كطبقه اولى، ومن بعد تزيدوا la farce تاعكم هو الكاوكاو. تقدروا ديروا باي مكسرات، تقدروا ديروا بالجوز ولا لوز ولا حتى الكاوكاو. كاش نهار ندير لكم القطايف تاع القشطه، يجي شعال بنين ويجي روعه القطايف تاع القشطه، ولا تاع الموتزاريلا تاع الاتراك اللي يديرهم الاتراك. لأن سقمتو هكا بالكاس كيما راكم تشوفوا في الفيديو، بالكاس سقموه شغل تواسوه مليح، كما حنا نقولوا تخبزوه مليح. ومن بعد لهنا جيت ندير la farce، عندي كيله كاوكاو، عندي لهنا 3 مغارف مزهر، درت له العطر بخاله والعطر الجوز، طاني واحد ال goût شحال بنين، ودرت له واحد الحوالي واحد 3 مغارف مزهر، ودرت له عطر المزهر وزدت له عطر الزبدة. تجي la farce شحال بنينه يا البنات كي تعطروها مليح، ولا غتجيكم بنينه بزاف. لهنا زدت له الكاوكاو، زدت له عفوا درت la farce تاعي هي الكاوكاو، ومن بعد لهنا النص الاخر درت له شوية زبدة وشوية سمن، وعاود درتو فوق هذاك الكاوكاو فوق la farce تاعي، وجات واحد الخبزة تاع القطايف يا البنات مشربه ومعسله وجات زين بنينه. لهنا ثاني عاودت وسيتو هكا بالكاس كما كنتو تشوفوا فيها في الفيديو، زدت له شوية زبدة هذيك الذايبه اللي بقات لي، ودرت له les morceaux تاع زبدة كما راكم تشوفوا ثانيك، وندخلها لل four على 180 درجه حتى كي تشوفوها تحمر لكم في الاطراف. شعلوا لها من الفوق تحمر لكم مليح. ولا انا كنت درت معاه التمر المحشي، التمر المحشي كان عندي الفيديو تاعو وراح لي البنات، la recette راحت لي كامل من الفيديو، بقاو لي غير واحد شوية تاع les vidéos نحطهم لكم ونشارككم معاكم. لهنايا كنت طيبت 2 كيسان ماء مع كاس ونص سكر، طيبت شاربه بصح درتها شوية ثقيلة وزدت لها كاس عسل، شربت مليح القطايف تاعي. ومن بعد كان عندي الحسل normal، الحسل تاع اللي نشروه من برا، اللي نشروه من الحانوت، زدت لها هكا من الفوق وقلبت القطايف تاعي. شوفوا البنات جات قلت لكم مشربه، وجات مشربه سوسوه، يعني ما جاتش ناشفة ولا، وجات مقرمشه من الفوق، جات واحد القطايف روعه. لهنا كانت عندي شوية مكسرات جوز ولوز والبندق وهذاك الكاوكاو مرحي، انا نشري هكاك كاوكاو مرحي بالذوق ال pistache. زينتها درت لها تزيين كيما راكم تشوفوا. لهنا نتوما كل واحد وحسب المقدور، وكل واحد وزينها كيما يحب هو، يعني ما تزينوش كيما راني نزين انا، كل واحد وعلى حسب مقدوره. لهنا درت لها شوية لوز، لهنا اللوز كنت درتو في شوية عسل، درت لها قلت لكم شوية جوز شوية لوز شوية بندق وشوية جوز مقشر، ودرت لها حبه دراجي في الوسط. هذا هو كانت الوصفة تاعنا تاع اليوم، قلت لكم خبزه تاع القطايف في ال four تجي بزاف شابه، ودرت لها هنا شوية noix de coco، لهنا كاسيت les couleurs باش تجيني خبزه روعه. قلت لكم لهنا درت لكم خبزه القطايف في ال four، ما درتهاش في المقله، وجات شعال بنينه وجات زين شابه وجات حلوة يا البنات. ولا هنايا كنت دايرة ثانيك من قبل خبزه القطايف في المقله، ان شاء الله نبارطاجيها معكم. درت وحده في المقله ودرت وحده في ال four، انا دوكا بارطاجيت معكم تاع ال four، وان شاء الله نبارطاجي معكم تاع المقله. كما راكم تشوفوا، كنت كما نقول لكم صحة رمضانكم وصحة عواشركم، وان شاء الله ربي يبلغنا رمضان ان شاء الله يا ربي، ويخلينا صحتنا، وان شاء الله نصوموا بالصحة والهنا. هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، وما تنسوش اشتراك وال j'aime وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وان شاء الله باذن الله نحط لكم وصفات رمضانيه ان شاء الله. وفي الاخير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة.